أهلا بكم مشاهدينا الكرام في يومنا الوطني المجيد 94. ففي 23 من شهر سبتمبر من كل عام يوم استثنائي للسعوديون، يوم خالد في ذاكرة كل مواطن، يوم ذكرى توحيد هذه البلاد على يد الموحد جلالة الملك عبد العزيز بن عبد الرحمن الفيصل بن تركي آل سعود طيب الله ثراه. كل عام ونحن أكثر فخرا وأكثر عزا وأكثر ولاء وانتماء. كل عام ووطننا عامر زاهر ملهم، وكل عام ومجدنا عز وماضينا فخر وحاضرنا رؤية عظيمة. من جنوب السعودية على صوت الخطوة إلى شمالها على صوت موروثنا الدحة، ومن غرب السعودية على أصوات المزمار ودقة الرفيحي إلى الشرقية وفلكلور أهل البحر والمواويل، ومن هنا في قلب نجد العذية على أصوات العرضة السعودية. كل ركن في بلادي يحتفل ويحتفي بهذا اليوم بفنه وفلكلوره وأغانيه وأهازيجه. كل عام ونحنا نحلم ونحقق، وكل عام وحنا السعوديين نقول ونطول.